بسم الله الرحمن الرحيم. الله رشدا، أستغفر الله سعدا، أستغفر الله ودا، أستغفر الله وردا، أستغفر الله عدا، أستغفر الله ذكرا، أستغفر الله شكرا، أستغفر الله سرا، أستغفر الله جهرا، أستغفر الله صبرا، أستغفر الله سحرا، أستغفر الله حبا، أستغفر الله قربا، أستغفر الله نصبا، أستغفر الله شوقا، أستغفر الله عشقا، أستغفر الله حقا، أستغفر الله فرقا، أستغفر الله عزما، أستغفر الله سكنا، أستغفر الله عونا، أستغفر الله طوعا، أستغفر الله فرحا، أستغفر الله عزا، أستغفر الله، أستغفر الله ملبيا، أستغفر الله مصليا، أستغفر الله مزكيا، أستغفر الله مناجيا، أستغفر الله شاكيا، أستغفر الله ساعيا، فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم، وكان الله عفوا غفورا. أستغفر الله من العلم والجهل، أستغفر الله من القرب والوصل، أستغفر الله من البعض والكل، أستغفر الله من المنع والبذل، أستغفر الله من العز والذل، أستغفر الله من المن والفضل، أستغفر الله من العقد والحل، أستغفر الله من الفكر والعقل، أستغفر الله من الصعب والسهل، أستغفر الله من العذر والعدل، أستغفر الله من العدو والخل، أستغفر الله من الحكم والفصل، أستغفر الله من الحقد والغل، أستغفر الله من التشاؤم والفأل، أستغفر الله من الجزاء بالمثل، أستغفر الله من القضاء والعدل، أستغفر الله من الحادث. الله رشدا، أستغفر الله سعدا، أستغفر الله ودا، أستغفر الله وردا، أستغفر الله عدا، أستغفر الله ذكرا، أستغفر الله شكرا، أستغفر الله سرا، أستغفر الله جهرا، أستغفر الله صبرا، أستغفر الله سحرا،
أستغفر الله حبا أستغفر الله قربا أستغفر الله نصبا أستغفر الله شوقا أستغفر الله عشقا أستغفر الله حقا أستغفر الله فرقا أستغفر الله عزما أستغفر الله سكنا أستغفر الله عونا أستغفر الله طوعا أستغفر الله فرحا أستغفر الله عزا أستغفر الله ملبيا أستغفر الله مصليا أستغفر الله مزكيا أستغفر الله مناجيا أستغفر الله شاكيا أستغفر الله ساعيا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا أستغفر الله من العلم والجهل أستغفر الله من القرب والوصل أستغفر الله من البعض والكل أستغفر الله من المنع والبذل أستغفر الله من العز والذل أستغفر الله من المن والفضل أستغفر الله من العقد والحل أستغفر الله من الفكر والعقل أستغفر الله من الصعب والسهل أستغفر الله من العذر والعذل أستغفر الله من العدو والخل أستغفر الله من الحكم والفصل أستغفر الله من الحقد والغل أستغفر الله من التشاؤم والفأل أستغفر الله من الجزاء بالمثل أستغفر الله من القضاء والعدل أستغفر الله من الحادث